ليس من الغريب اليوم نشوفوا ان جمعيه شباب الناظور كتضيف للسجل ديالها نشاط اخر وكيتجلى بالفرع ديال الملاكمه. هي عودتنا منذ سنين انها كتعرض مجموعه ديال الرياضات المتعلقه برياضه الحروب، فهي كانت دائما تعمل جاهدا من اجل رعايه الرياضات بتنظيم ملتقيات وطنيه ودوليه والعنايه ديالها بما يخص الاطفال، مؤمنين ان الطفل بطبيعه الحال دائما هو رجل المستقبل. وهذا من المجهودات الجباره اللي يقوم بها رئيس النادي السيدي جمال شمال من اجل الرفع من المستوى الرياضي في المنطقه. نتمنى لهذا المولود الجديد كل النجاح والتوفيق. السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا قبل كل شيء اشكر اعلام التيتي المساهمه الفاعله والكبيره للحضور المسكينه. هذا من جهه نغنيت ما باش تسلم بان جمعيه شباب الناظور اللي عبدو ربي جمال شمال رئيس الناس يفكر الطاس باش هذيك يجي تاسيس جديد مولود جديد التي تسمى جمعيه شباب الناظور للملاكمه، لان الرياضه هي الملاكمه ذات الاحتراف، وان جمعيه شباب الناظور عطات كل شيء الطاس ديال ميدان الرياضه على الصعيد الوطني والدولي. فكر الطاس باش يحنجنا لينا نستغل ديال رياضه الملاكمه باش نكشن المواهب الفن، باش نكشن الطاقه الفنيه الرياضيه، باش ذويان غزال وذويان اغيري. والحمد لله والشكر لله تشكاف مرة الحاضر اللي كان يحضر دانيتا نهار فضادي كاين الوصفة الجهوية مركان الناظور للملاكمة في شخص نائبنا الرئيس الكاتب العام الممثلين للعصبة، وساعدنا نخطط وخدمنا غير ديال المساعدة تنقرانت وحفظ ديال الجمعية ثانية الجديد، وشينا نخرج الوعد ان شاء الله بان عاوننا وهذا كان فوس كفوس غزال باش نويا التسطس ديال الرياضيه. كذلك تشكاف مره المدربين دي فنون الحرب بصفه عامه في الحضور السنغال كاين خدانيتا لانه سين شاركني كاين غولاني هنا وسين فحني كاين خدي نشاط ونيتا. والهدف مره الوحيد والاخير لمنايا هو تشجيع الشباب الناظوري، تشجيع جسمانيا وعقليا، وباش يرفع عن الرايه الوطنيه على الصعيد الوطني والدولي. وعلاش لا؟ لان الاولمبيه خصوصا الاولمبيه لان باش ننيق الملاكمه احترافيه. ونش تعهد الملك النخ غادي سي ربي وتعهد الوطني له وتعهد الرايه النخ بان جمعيه شباب الناظور توكش الابطال ديال الملاكمه على الصعيد الوطني والافريقي والدولي. وهذا لا شك دايس لان نشينا لكيش المجهود ضم قرنا التسطاس باش الظهر الرياضيه على الصعيد الوطني، باش نرفع الرايه النخ ونرفع اسم الوطن النخ خارج يتسمى اجماض النحاة. كذلك انه الجمعيه هي ثانيتا تكيش مجهود ذات التسطاس من تعناه هو انه الشباب الناس بدلا ان يتعاطى التدخين، بدلا ان يتعاطى الخمر، بدلا ان يتعاطى المسائل اللي تسمى المسيئه للجسم الناس وللوطن، نازو نجمع الشبابيه كيس نبدا لي نمشيو قدام القران هذه الصفه الرياضيه انسلم بلا صار الرياضه اللهم هذه بلا صار الرياضه ولا بلا الحجر هو الحري. هذا هو الهدف الوحيد والهدف الرئيسي. وبالمناسبه كذلك تشكاخ الجامعه الملكيه المغربيه للملاكمه يتشنج الاهميه تصل الشباب، يتشنج تصل الاهميه الابطال، ومنايا تورد الشين تمام المسيد ديال الجامعه. كذلك نشكر الطاس رئيس عصبه الجهويه بركان وجده لان يحفظ دين خطاس ويقدم غير المساعده تم قران تونس جد متفائل زايد لان اول مره يغاث استضاف يجي الرئيس واعي، يجي الرئيس يحب الرياضه، يجي الرئيس ياسو غادي يعاون الميدان نار الرياضه. وفي الختام قاخت مني مره اني يتمارسنا الرياضه مارسنا الرياضه اني تمارسنا الرياضه سواء الملاكمه خصوصا الملاكمه او كشنيش نجهد الطاس باش نظن لان الجامعه اكيد متوض غزال. وكذلك مريني تمارس شيء الرياضه مريني يضيع عن الوقت ديال الشوارع والقبان خاصه اسمت دمار الرياضه اسمت مارس الرياضه لان العقل السليم في الجسم السليم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبد ربيه عبد المالك قانون، كاتب العام لعصبة بركان الناظور للملاكمة. في البداية أود أن أقدم للرياضيين بمدينة الناظور أزكى التحيات، تحيات السيد رئيس العصبة الجهوية لبركان الناظور حمودي مراد، الذي يعتذر نظرا لالتزامات جمعوية التي حالت دون حضوره لهذا الحفل التأسيسي لهذا المولود الجديد. وفي البداية أود أن أثمن هذه البادرة الحسنة والطيبة التي أثلجت صدور المكتب المسير لعصبة بركان الناظور، الذي يطمح دائما إلى توسيع ساحة رياضة الملاكمة، هذه اللعبة النبيلة التي تشمل جميع المضامين التربوية والأخلاقية والأخوية التي تود أن تزرعها في جميع الشرائح من الفتيان إلى فئة الشبان إلى فئة الأمل وفئة الكبار. وهذا المطمح إن شاء الله هو مطمح الجامعة الملكية المغربية لرياضة الملاكمة، ونحن بدورنا كأعضاء المكتب المسير للعصبة الجهوية كما قلت نتمن هذه البادرة، ونود ونتمنى ونطلب ونلتمس من جميع أندية الناظور أن تتضافر الجهود وأن تمد يد المساعدة لهذا المولود الجديد، لكي لأنه دابا في مرحلة أنه يحبو، ونتمنى أن يمشي على أقدامه في أسرع ما يمكن، وهذا لن يتأتى إلا إذا كان هناك جهود وهناك تضافر الجهود. ونحن في عصبة بركان الناظور نمد كامل الدعم، وأقوله من هذا المنبر، سيرى هذا المولود الجديد كامل الدعم، سواء الدعم المعنوي أو المادي الذي سيكون من طرف الجامعة الملكية المغربية في حالة ما إذا التزم هذا النادي بنود القوانين الأساسية والقانون الداخلي للجامعة الملكية. ودائما الجهود بطبيعة الحال ستؤدي إلى النتائج التي نصبو إليها. وكما قلت نحن رهن إشارة هذا النادي من جهة وجميع الأندية لمد يد المساعدة حسب الاستطاعة، سواء من الناحية التسييرية أو من الناحية التقنية. وشكرا لهذا المنبر الذي غطى هذا الحفل التأسيسي، وشكرا جزيلا للحضور الكريم وللسيد الرئيس الذي نتمنى له كامل التوفيق إن شاء الله.